السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال واحسن الظروف. بحال اللي كنقول دائما الجمله ديالي الشهيره. كي دايرين؟ تعاودوا توحشتكم. هاد العمل اللي غنتقاسم معكم اليوم نزولا عند طلب بعض الاخوات اللي كانوا شافوا هاد الكليب في واحد العمل وطلبوني على الطريقه ديالو. اليوم جيت نتقاسمه معكم. هو تصوير قديم. التصوير كان صورته نهار اللي خدمت هذه الخدمه، ولكن اليوم ان شاء الله كتب انني نتقاسمه معكم. هو غادي يتحط العمل غيتحط على شكل مقطع، يعني كل مره غنحط شويه لان شويه الفيديو طويل، فما غاديش يتحمل انه يتحط في دقه واحده. كنتمنى انكم ما تقنطوش، كنتمنى لكم مشاهده طيبه. خليكم معايا وما تمشيو فين باش نخدموا هذا الكليب ان شاء الله. بحال اللي كنقول لكم ديما التوب خاصو يكون مسبن، لان كنقول لكم دائما بلي كتكون فيه ديك الماده. الله يعطيكم الستر، ما عمركم تنساو تصبنوا التوب قبل ما تبداو. الوغ على بركه الله. باش غادي نخدموا هذا الوجيه ديال هذا الكلب، غادي نحتاج ل3 ديال الالوان اللي هما الاسود والبني. انا كتعجبني هاد لا مارك فابريك. كانت عندي حتى في الكحل، ولكن رجعت ناخذها ما لقيتهاش، كانت سالات فخديت بخريطه. ولكن هاد فابريك كتعجبني بزاف نخدم بها، مارون فونسي والبيض. الثوب ديالي حاطاه فوق واحد الكرتونه، ها هي كتبان لكم هنايا كالندريي. وان شاء الله نقولوا بسم الله. اول حاجه غادي ناخذ انا ديجا كنت مخلطه شي شويه هنايا، ها هو كيفاش كيبان لكم الابيض وفيه واحد النقيطه مارون باش يعطيني واحد لا كولور اللي هي ماشي بيضه بزاف ولكن ماشي باج بزاف. انا غنزيد نخلط. وردوا البال البنات، لا تمشي تقاس لكم الصباغه شي بلاصه في الثوب، لان راه ما تحيد لكمش. بالنسبه لي بانسو، انا عندي تنخدم بمختلف لي طاي، يعني كبير صغير على حسب الحجم ديال الرشمه. وعندي هذه كانت عندي طاي 6، ها هي طاي 6 في بيبيو. كانت بدات تشنتف ليا فحيت ليها، نقصت ليها، عاشوش كتبان لكم، نقصت ليها الشعر ولات قاصحه شي شويه. تندخل بها مزيان في الصباغه في الثوب. نخلط هاد اللوين باش يعطيني لا كولور اللي بغيت، اللي غنديرو بها الكليب. بهذه الطريقه، وغادي نقول ان شاء الله توكلوا على ربي. هاد اللون انا غادي نخدم به ان شاء الله في الوجه، غادي نلون به الوجه كامل. هي الخدمه شويه في الساتان، ماشي بحال ملي كيكون ثوب ديال القطن ولا ديال الخيط، تيكون فيه الخدمه زوينه لان كتشرب الصباغه بطريقه زوينه. انا ها هي حيت منها هذه الصباغه. غادي نخدم بالبانسو ديالي رقم 6، ها هي بحالها غير هي باقا بالشعر ديالها. هي اللي غادي ندير بها
لا كولور، ما نوصلش للعوينات. واحد الحاجه البنات، ملي تكونوا كتخدموا ما تخافوش، حيت ملي كتخافوا كتحسوا براسكم مرتبكين، ما تخدموش مزيان على راحتكم. فما تخافوش، ما تخلعكمش صباغه نهائيا، حتى كاع الا غلطتوا في شي بلاصه ممكن تبدل وتصلحوها وتجي حسن كاع. انا نلون الوجه ديالو هكذا. انا غنخلي هاد المساحه هادي ديال في الوجه ديالو، الامام ديال الوجه ديالو، ما غاديش نصبغها. نتمنى الفيديو ديالي يجي خفيف على قلوبكم، وما كنتش كنبغي نحط لي فيديو ديالي بصراحه. ما كنتش كنخدم على خاطري نخدم ونصور او ميم طون، ما تنكونش على خاطري. وخاصه انا كنخدم بالليل، فالتصوير تيكون شويه ضعيف. انا نمشي هاد لا بانتور هادي، ما نخليش هادوك الخطوط ديال الصباغه كيبانوا، نمشيها مزيان في الثوب. بهاد الطريقه. ثم غادي ناخذ لا كولور القهويه، ها هي. غادي نرسم بها الخطوط العريضه ديال الرشمه. ها هي الرشمه ديالي، ها هي. غادي نرسم بها هاد الخطوط هادو اللي عندي، اللي هما تجاعيد ديال الوجه ديال الكلب. انا غندي هنا بالقهوي، وغادي ندير هاد لو كونطور هذا ديال الوجه. كنتمنى ان الصوت يكون واضح كيف ما الصوره تكون واضحه. نتمنى انكم ما تعياوش وما تملوش من الفيديو، لان يقدر يجي شي شويه طويل. بهذه الطريقه بحال كنديروا ليه الكونتورين مكياج. البنات عندي واحد الزيف. شوفوا راه اللي يبان لكم عامر صباغه، ضروري دائما يكون في يديك، وضروري الكاس ديال الماء اللي غادي تشللوا فيه ديما لي بانسو ديالكم. ها انا غسلت البانسو ديالي، ها واش شللتو ومسحتو.
ثم غادي نمشي هاد الصباغه هادي في اتجاه، بحال مثلا عندنا هاد البلاصه غتكون فيها الظل، فغنمشيها بهاد الطريقه هادي. في الاخر ان شاء الله ملي نسالي غنوريكم النتيجه. كيف الفرق اللي كيكون بين الثوب بحال الساتان اللي هو كيزلق وبين الثوب ديال الخيط اللي كيشرب، حيت حتى في الديكغادي ديال لي كولور كيلعب بزاف. هذا الساتان ما تيشربش بسهوله، فشويه كيعذب في لو ميلونج ديال الصباغه. بحال دابا هنا هاد البلاصه هادي وكان ثوب ديال القطن كون راه دغيا شرب ليا الصباغه. دابا كنضطر انني نسرح شويه الصباغه ونمسح البانسو باش ما يعطينيش واحد الصباغه زايده بزاف على داكشي انا اللي محتاجاه. شوفوا البنات، هانتي كنحك الصباغه مزيان في الثوب باش كتدخل، و en même temps انا كندير لو ديغرادي ديال لي كولور. في الساتان حاولوا ما تكثروش الصباغه لانها تعذبكم باش تحيد. شحال مره كنمسح البانسو ديالي، شاك فوا كنمسحو بهاد الطريقه دائريه. كندور البانسو باش ما كيعطينيش داك لا ديفيرونس كتكون باينه بين كولور وكولور. كنحيد ديك لاكسي من ديال الصباغه من البانسو وكن بحركه دائريه كنميلونجي. هاد الكلب كان طلب ديال واحد البنيته، لانه كيشبه الكلب ديالها. سبحان الله، كلب مخلف الجوجو. فوالا. الوغ هنايا درنا الضوء الظل في الوجه، ولكن مازال خاصنا نضللو باش يبان مزيان. غادي ناخذ البانسو ديالي الرقيق رقم 0
وغادي ناخذ اللون الاسود باش نخرج الملامح مزيان. غناخذ فقط القليل القليل جدا، لان الصباغه في الساتان كتغلب بحال اللي كنت قلت لكم. وغنعاود على هاد الخطوط. بهذه الطريقه نستمر. الكونتور ديال الوجه ديال الكلب. انا غادي نفرق هاد الصباغه بحال اللي درت تماما في كيف فرقت القهوي، نميلونجيها ونرجع لكم. تنحيد ديما عند الثوب عندي، كان في يدي كنحيد بيه داك لاكسي اللي كيبقى لي الصباغه في البانسو ديالي. الودن الاخرى بنفس الطريقه. ونحيد لاكسي بحال دايما. بهذه الطريقه. ونفس المراحل اللي درنا في الوجه غادي نعاودوهم حتى في الودينات. يعني غادي نعاود نبين هاد الخطوط بخطوط سوداء اللي هو الظل الفونسي. غادي تلاحظوا واحد القضيه، ان ملي كنديروا الظل الاول القهوي تنسرحوا بزاف. الظل الكحل غيكون غير شي شويه قريب باش كيكون داك لو ديغرادي بين الكحل والماغون وعاد البيج. وعندكم تغلبكم الصباغه، دائما ديروا صباغه ولكن يكون ديما حداكم الزيفته. لا غلباتكم تمسحوا البانسو. الكونتور ديال الاذن. هكذا. وغادي نخلطها غير بواحد الحركه دائريه صغيره، ما نوصلوش الكحل حتى البلاصه اللي خدمنا فيها القهوي. شتي؟ نحيد لاكسي من عندي، من ندير لا بانتور من الشيته.
هانتوما يعني ابان كنسرحو ديك لا بانتور الكحله. نفس الشيء نديرو هنايا هكذا باش يعطيني داك الظل. وهذه من هنايا ندير شويه ديال الظل ديال الودن باش ما كيبقاش داك الخط باين، خط هكاك محطوط، فكنسرحو الصباغه شي شويه. واحد شويه ديال الماغون باش تجيني شويه البليصه هذه شويه فونسي، لانها كتكون لداخل مضلله. بهذه الطريقه واحد جريرات خفافين هنايا، بانسور ابان فيه لا بانتور ما فيش بزاف، وهنا كذلك ومثال. نتمنى يكون بدا كيبان شي شويه، نرسموا ليه العوينات ديالو باش يخرج. انا دابا باقي مسكين اعمى ما تيشوفش. غادي ناخذ بانسو رقيق، هذا عندي ان زيرو ولكن شويه مشنتف. هذا عندي ان زيرو اللي هو باقي بوينتو، كندير به خطوط رفيعه جدا. ثم غادي نرسم الفوق ديال العين. غتشوفوا ان العين مفروقه، ندير المكان الاول غيكون كله كحل فونسي هنايا، هو نفس العمل غيكون في العوينه الثانيه. واحد القضيه البنات، ملي تكونوا كتخدموا مثلا في الصباغه دائما تبداو من الفوق للتحت. تقول لي علاش؟ كنقصد من الفوق للتحت، من الفوق د الرشمه لتحت د الرشمه. عمركم ما نبدا مثلا انا نخدم الورد وعاد نرجع نخدم الوجيه، لان ضروري ملي نكون تنخدم غنحط يديا وغنصدق دايره شي زبله. هاد القضيه عافاكم انتبهوا ليها، ان راه مهمه جدا. الاول انا ملي كنت كنخدم كنت كنطيح فيها زعما بليزيور فوا.
عندنا في الوسط هنا ديال العين غنديروه بكحل، ولكن غادي يكون ان بو بلو كلير على الفوق الجفن. هنا غنديرو نوار ولكن بظرافات خفاف، وغنعاود عليه نزيد ليه واحد شويه ديال الابيض باش يعطيني واحد ان غري نوار. ثم الكونتور يبقى كحل. شوف هاد العين هادي بيضتها بزاف، انا رجع ندير فيها ان بو بلوس دو نوار. ما عرفتش واش واضح لكم داك الفرق بين هاد التحت وبين هاد الفوق. من بعد ما رسمنا المومو ديال العين غادي نرسمو الجزء الابيض اللي كيكون في العين.